السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع على قناتكم باش تفهم الكوميرس. دونك دائما حنا في الدروس على الانستغرام. غادي نكملوا هذوك لي كيستيون اللي كنت قلت لكم، كيستيون تيوري خاصة بالموديل ديال فورزوفونت. دونك نكملوا الاسئله ديالنا. دائما قبل ما نبدا نشكر كاع الناس اللي داروا ابوني على الانستغرام غونزاليز بون اوتور، وداروا ابوني في القناه ديال اليوتيوب اجي تفهم الكوميرس، وكنتواصلوا معاهم في الواتساب. دونك الا مازال ما دخلت يمكن لك تصيفط لي النمره ديك في الخاص وغادي ندخلك معايا في الواتساب. دونك كذلك كاين الباج فيسبوك اجي تفهم الكوميرس اللي بغى يشوف الدروس. غادي نكملوا الفيديو الثاني ديال التيوري. وصلنا لكيستيون 11. دونك الكيستيون 11 اش تيقول؟ كو سينيفي موتيفاسيون دي فوندور. اشنو هي الموتيفاسيون ديال الفوندور؟ اش كنعنيو بها؟ دونك الموتيفاسيون de les vendeurs, c'est encourager les vendeurs à augmenter leur performance. Donc باش يكونوا هادوك لي فوندور تيخدموا مزيان وكيجتهدوا وموتيفين، خاصنا نديرو لهم لا موتيفاسيون باش يرفعوا، تكون efficacité وتكون rentabilité. دونك نتوما عارفين كيفاش نرفعوا تنديروا انكوراجي ديال لي فوندور، كنديروهم بار لي بريم كوميسيون، يعني لا ريكومبونس مكافأة. فوالا ندوزو دابا للسؤال الآخر. شوفوا شنو هو السؤال الآخر. دونك السؤال رقم 12 قال لك اشنو هما لي فاكتور دو موتيفاسيون دي كليون. دونك لي فاكتور دو موتيفاسيون ديال الكليان نشوفوا فينا هما. دونك عندنا 3 برينسيبو فاكتور. عندنا فاكتور ايكونوميك، منها الكوميسيون سير شيفر دافير ومنها البريم، وعندنا كذلك لونجمون دو فونكسيون فواتير دو سيرفيس اسيرونس دو في الى اخره. وعندنا فاكتور بسيكو سوسيولوجيك. دونك منها الكومونيكاسيون مع اللي مفوقو يعني رشيك، لو ترافاي اون جروب، الاحترام، لو ريسبي، لا ريكونيسانس. فوالا. وكاين عندنا ثالثا فاكتور بروفيسيونيل. دونك لي فاكتور بروفيسيونيل هي مثلا كنديروا ليه الساجي دو ميزور دو لونتربريز افان دامليوري لي كونديسيون، كنامليوريو لي كونديسيون دو ترافاي، كنحسنوا ليه الظروف ديال ولا الشروط ديال العمل، غيدوي لا فاتيغ لو ستريس اكسيتيرا. فوالا عندنا 3 فاكتور. ندوزو للسؤال اخر. دونك وصلنا للسؤال 13. sur quoi doit porter la formation des vendeurs. Donc la formation des vendeurs base sur le contenu suivant. أول حاجة la connaissance de l'entreprise، تاني حاجة la connaissance del produit de l'entreprise، تالت حاجة la connaissance du marché، وآخر حاجة la connaissance de ses propres responsabilités. فوالا كتبني على هادو. ندوزو للسؤال الآخر. دونك اشنا هو البلان دو فورماسيون وشنا هو المحتوى ديالو، يعني الكونتوني ديالو. شوفوا شنو هو البلان بعدا ديك الساعة نشوفوا الكونتوني. فوالا. Le plan de formation, c'est un programme de formation de l'entreprise contient plusieurs actes. هو واحد البروغرام كيحطوه على حساب الفورماسيون، تحطو لونتربريز. اش يكون فيه؟ تيكون فيه لي زوبجيكتيف دو فورماسيون اتاندر، يعني كونيسونس لونتربريز، البرودوي ديالها، المارشي ديالها الى اخره. ثاني حاجه لي فوندور سيبلي بار فورماسيون، يعني سميت هذوك لي فوندور اللي غادي يدوزو داك الفورماسيون. ثالث حاجه لي مويان ماتيريال دو فورماسيون، يعني الماتيريال واش يكونوا لي دوكيومون ولا لي ماشين، يدير لهم فورماسيون على الماشين ولا على البرودوي الى اخره. رابع حاجه البيدجي، فوالا ديال الفورماسيون، يعني ريسورس دو فينانسمون افيكتي ا ديبونس دو فورماسيون، مثلا ديبلاسمون، هيبرجمون، ريستوراسيون، اندومنيتي الى اخره. خامسا الكالندري دو فورماسيون، دي معروفه البيريود فين غادي يكون داكشي، هذيك الفورماسيون يعني الوقت ديالها منين تالين.
وسادسا ليفاليسيون، كيدوزو واحد الكونترول ولا واحد التيست ولا واحد الاكزامان كيشوفوا واش الفورماسيون افيكاس ولا ماشي افيكاس. فوالا. ندوزو لسؤال اخر. شنو هو الفرق بين لوبجيكتيف والكوطا دو فونت؟ دونك نشوفوا الجواب كما كتشوف فيها هو الجواب كما كتشوفوا. فوالا كلشي الجواب باين. ها هي الكوطا، ها النوع ديالها، راه الكوطا دو فونت اش كتعني الى اخره، وهي الكماله هنا في لي كوطا دو فري اش كتعني، وهو الاكزامبل ديال الكوطا دو فري. فوالا ندوزو للسؤال الاخر. فين وصلنا من السؤال 16. لي برانسيب نورم دو ترافاي دو فوندور. فوالا شوفوا لي برانسيب نورم دو ترافاي دو فوندور. فوالا يعني فيكساسيون دي نورم دو ترافاي. عندنا لي نورم بار فيزيت، عندنا نورم دو بروسبكسيون، عندنا نورم دو جيستيون دو طون. فوالا كما كتلاحظوا كلشي مشروح. دونك ندوزو لحاجة أخرى، السؤال الآخر. فين وصلنا للسؤال 17 فيه pourquoi on doit évaluer les vendeurs. فوالا علاش تنديرو الايفالي ديال الفوندور. دونك هاد السؤال غنشوف واش عندي ولا نشرحو لكم. دونك فوالا هو السؤال. On compare les objectifs et les réalisations pendant une période donnée. On compare les performances de vendeurs entre eux. On compare les performances du vendeur dans le temps. On compare les performances des vendeurs de l'entreprise avec celles du secteur de l'entreprise. Voilà. والفوق كاين الشرح ديال ليفالياسيون اش كتعني. دونك السؤال الاخر. Quels sont les outils de évaluation des vendeurs؟ يعني شنو هما دوك لي زوتيل باش نديرو ايفالياسيون دي فوندور. دونك عندنا لي زانديكاتور وعندنا لو طابلو دو بور. Pour mesurer l'efficacité des vendeurs, on se base sur des indicateurs significatifs ici le tableau de bord. Donc on aurait comme les indicateurs au tableau de bord راهما كاينين هنا. فوالا لي indicateurs بحال هادو de la force de vente. Chiffre d'affaires par visite, la marge par visite, taux de transformation إلى آخره. هنا l'effort de prospection غادي تضربو في 100، يعني النومبر دو prospection يعني النومبر دو فيزيت في 100. طابلو دابور تيكون فيه لي زانديكاتور كو تيكونوا فيه لوبجيكتيف لغليزاسيون والايكار، وهذا التعريف ديال لو طابلو دابور. دونك هنا هاد السؤال، واحد السؤال هنا، هاد السؤال اللي فتنا دابا قال لك علاش نديرو ايفالي لي فوندور. سهله، كنديروها باش نعرفوا واش الفوندور افيكاس ولا ماشي افيكاس. يعني الجواب كيجاوب راسو براسو. الا جينا لهنا كما كتلاحظوا فوالا هنا بور ميزوري ليفيكاسيتي دي فوندور، باش نعرفوا واش هذيك الفوندور واش ديك الفورماسيون واش فهمها، واش الفورماسيون دازت عليه مزيانه ولا ما فهم حتى حاجه من ديك الفورماسيون، واش استوعب شي حاجه، واش شد شي حاجه. مثلا كانت الفورماسيون على شي ماشين جديده تيشوفوا تيديروا ليها كونترول، تيشوفوا واش فهم كيفاش يخدم بها ولا ما فهمش. فوالا نحبس الفيديو هنا، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، لان هذوك اللي بقاو هذوك 9 الاسئله اللي بقاو تقريبا كاملين براتيكي، يعني غادي يكونوا فيهم لي فورميل. دونك غنوجدهم وغادي نشرحهم. فوالا.